يا هلا والله. توب 3 افضل فود تراك تروحه في بحر الراكة بارت 1. البداية مع تراك مايدومي للاندومي، وعندهم انواع مختلفة 4 انواع، والاسعار تبدأ من 14 الى 18 ريال. بعد عندك تراك طفران للتكة والكباب بالنوعين، اللحم والدجاج، وعندهم بطاطس. التكة ب 14 ريال حد اعلى. بعدها سوفلي دبليو سوفلي، يستقبلك الاستقبال هذا كأنك جايب كاس العالم. عندهم انواع السوفلي الكندر والاوريو، وشغل مرة مميز ويستاهل تجربتكم. واخيرا اذا ودك تجرب شيء مختلف تمر على تراك فان ايس وتطلب اندومي بالشوكليت، شيء مميز ومختلف فعلا.